تحدي اللهجات مع سوري شامي. يلا، طب ايش بتحكوا للمجرود؟ مجرود اللي اذا انكسرت كاسه مثلا تشيلوا فيها، عرفتوا؟ سفاية. سفاية يا كابتن. عمري سفاية. سفاح بالمرة يا زلمة، قاتل مستأجر. ايش بتحكوا للحدق اللي هو الشاطر اللي اسمع انت ما بتقدر تمسكه، فاهم؟ الحربوق. حربوق. في عندنا اطلع يا حربوق. زلمة، اطلع حربوق. والله حربوق. كيف بتحكي لواحد اغليها من هام؟ هي قهوة؟ لا مش قهوة يعني، قوم قوم وروح. اوام اوام. يا زلمة مين اوام؟ قاعد هو عشان يقوم. واحد انا مش طايقة بقول له روح من فهمت هان. عليك، درمل من هون يا حبيبي عنا. شو يعني اللي درمل؟ يعني. اخوان ليك بتحكوا ايوه يا كان زلمة؟ اغليها اغليها، شو قهوة؟ نشرب قهوة؟ يعني احنا احسن الصراحة معي حق والله. صار معي مشكلة، رنيت على صاحبي يلا تعال بسرعة الحقني. اوام قوم فز معي. ايش يفوز معك هو خسران عشان أوام، يفوز؟ قوم فز. كنا قاعدين مع واحد ثقيل دم والمثقل دمه يا زلمة. ثقيل وغليظ. ثقيل غليظ؟ ايه ايه هيك كده، ثقيل وغليظ وبده كف على وشه، احنا هيك بنعطيه دغري. تحسه شكله نحيف يعني، هي إيه، غليظ هيك لا، بتحس غليظ معناها. يعني. ولك بحرق عمان عشانك. بدك تشكل قاسي. ايش بدك؟ القاسي لا هي انتهت. تشكل قاسي مش يا قاسي، أخي، انا يا بعرفها هي بعرفها. طب تعال ناخذ break سريع ونروق على مشروبنا الزاكي موجو موجو. بعطيني مثل شامي. طب الجرة تمها بتطلع البنت لامها. البنت تبوس امها؟ لا. ايش اللي طب ارجع، الجرة ارجع، لثمها ارجع وبتطلع البنت امها يا زلمة؟ هو راب يا زلمة؟ تمها يو بتطلع البنت طب لأمها. الجرة لامها بتطلع البنت ثمها. كم طلع الصبح علينا واحنا بنصور. قولي ايش بدكم كمان لهجات سورية؟